النهارده هقول لك على مميزات العمل الحر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا الف خير. معاكم علاء صانع المحتوى، يؤسس شركه تايجر للمونتاج والاستثمار، ويكتب كتاب خاص بيه وطالب شهاده اعداديه. ويلا بينا نشوف مميزات العمل الحر. اول ميزه من مميزات العمل الحر هو العمل في اي وقت. انت تقدر تشتغل في اي وقت، اذا كان صبح او ليل او ظهر او عصر، براحتك تشتغل في اي وقت. يعني لو هبت في دماغك انك تشتغل دلوقتي هتلف نفسك وتبدا تشتغل. لو قلت خلاص انا مش هشتغل دلوقتي، براحتك ما تشتغلش دلوقتي. تاني ميزه من ميزات العمل الحر وهي الشغل اللي من اي مكان على وجه الارض. لو عوزت تشتغل حتى وانت في المستشفى تعبان، هتحط اللاب على رجلك وتبدا تشتغل. شفت سهوله ازاي؟ في اكتر من كده سهوله؟ مفيش. تشتغل من اي مكان. انا دلوقتي في الاستوديو اهوت شغال. هل يمنعني ان اشتغل في الاستوديو؟ هل يمنعني ان اروح اشتغل في كافيه دلوقتي؟ هل حد يمنعني ان اروح اشتغل في مطعم؟ اشتغل من اي مكان. والميزه الاولى كنت اشتغل في اي وقت. نيجي بقى على الثالث ميزه وهي ميزه اختيار العملاء والمشاريع او المهاره بتاعتك. انت بتختار العملاء ازاي؟ يعني لو واحد جالك قال لك انت هتقدم لي مثلا مونتاج او تصميم او تطوير مواقع مقابل 10 دولار، انت تقول له لا مش هشتغل ب10، انا عايز اكتر من كده. يبقى انت كده قدرت تختار العميل. طب انت دلوقتي محتار ادخل برمجه او مونتاج او تصميم او كتابه سكريبت او حاجات، في مهارات كتير، تمام؟ فانت محتار، فهتعمل ايه؟ هتجرب في كله لحد ما تثبت على واحده، صح؟ هتجرب في كله لحد ما ايه؟ ما تثبت على واحده. طب انت ثبتت على واحده وابتديت تشتغل فيها، يبقى انت كده قدرت تختار المشروع او المهاره بتاعتك. نيجي بقى على رابع ميزه من ميزات العمل الحر وهي تحديد المهام والتحديات. انت بيبقى قدامك مهام وتحديات كتير، بس انت محددها. في ايدك تقول انا هدخل التحدي ده او لا. لكن خد بالك، انت لو ما دخلتش تحديات مع ناس اشطر منك، بلاش تدخل مع اقل منك، تمام؟ ادخل مع ناس اشطر منك في المجال. انت لو دخلتش تحديات مع ناس اكتر منك او اشطر منك، فانت هتفضل مكانك، ولو فضلت مكانك فهيحصل فيك ضرر ومش هتتطور، فالفلوس هتكون قليله جدا عشان العميل هيختار اللي اشطر منك. نيجي بقى على خامس ميزه من ميزات العمل الحر وهي بناء علاقات جديده. يعني انت بتبقى قاعد بتتواصل مع ناس في جميع انحاء العالم، من سوريا والعراق والسعوديه وعمان واليمن ومصر وليبيا والسودان والبحرين وكل البلاد، حتى في الخارج، يعني حتى في امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه واستراليا واوروبا برضه. يعني كنت متواصل مع واحد في فرنسا، لكن انا كنتش فاهمه، يعني انا كنت باخد كلامه اروح اترجمه على جوجل وارجع له تاني ارد عليه. يعني كانت مرمطه، اصل مش هدرس اللغه الفرنسيه، يعني كنت بعمل له صوره كنت بمنتجها له وبشيل له اضافات منها وبحط له اضافات. هو تقريبا كان صانع محتوى بس لسه مبتدئ. هو الكلام ده كان من حوالي سنتين، هو اكيد دلوقتي اتشهر يعني. نيجي بقى على سادس حاجه واخر حاجه من مميزات العمل الحر وهي التخلص من الروتين الوظيفي. انت كموظف بتعمل ايه؟ بتروح الشغل الساعه مثلا 8 الصبح، تطلع من الشغل الساعه 5 العصر، فهتيجي تقعد في البيت ما وراكش اي حاجه نهائي خالص. لما انت تكون موظف مثلا بتصحى مثلا الساعه 8 الصبح، تروح الشغل، تيجي من الشغل الساعه 5، تيجي تتغدى او تتعشى وتنام وتصحى تاني الساعه 8 والدايره، وتفضل في الدايره دي لمده 20-30 سنه بتوع الشغل. وبعدين ولا اي حاجه، تطلع معاش وتاخد ال 2000-3000 جنيه المعفنين بتوعك يقضوك في المعاش. وكموظف بقى، ده انا كنت ممرض، ده انا كنت دكتور، ده انا كنت مهندس، ده انا كنت استاذ جامعه، ده انا كنت مدرس، ده انا كنت مش عارف ايه. انت ايه لازمتك؟ طلعت على المعاش بتعرف تشتغل؟ لا، بتاخد 2000 او 3000 جنيه معفنين يفضلوا مقدينك لنص الشهر، وبعد نص الشهر تزعق لعيالك ساعدوني في المعاش، ساعدوني في المعاش. فالعمل الحر بيساعدك انك تشتغل لحد ما انت تموت. يعني انت لو عندك 70 سنه هتجيب اللابتوب وتحطه على رجلك وتشتغل وانت حاطط رجل على رجله بس. شفت بقى العمل الحر سهل ازاي؟ كده انا قلت لك مميزات العمل الحر. وما تنساش تحجز معايا في المتابعه الاونلاين، هتكون على الرقم اللي ظهر قدامك على الشاشه دي، وهتكون مجاني تماما طول شهر رمضان. وما تنساش تطور من نفسك، يعني تطور من ذاتك وتستكشف.